السلام عليكم عزيزاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي، قناة فن الجلابة والقفطان المغربي. اليوم فيديو جديد، فيديو رائع، وانا متاكدة ان شاء الله غادي ينال الاعجاب ديالكم. جبت لكم اليوم البنات اخر ما كاين في القفيطنات لهاد السنة، سنة 2025. اخر ما كاين البنات في الخياطة ديال القفطان المغربي، اللوينات les tendances، وكذلك جديد الخياطة. فتابعوا الفيديو للاخير، ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس لاول مرة كتشوفوا القناة باش يوصلك كل جديد. وما تنسونيش بالاعجابات ديالكم البنات، لايكات، باش هكا تشجعوني نقدم لكم دائما كل ما هو جديد. ونبداو ان شاء الله باول موديل كما كتشوفوا معايا. شوفوا معايا البنات الاناقة والفخامه والرقي، صراحة ما كاينش بحال القفطان المغربي، وصراحة جد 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 رائع. شوفوا معايا البنات التفاصيل ديال الخديمه كيفاش داير مخدوم هكا البنات بالزواق ديال المعلم. شوفوا معايا البنات كيفاش جا، وشوفوا معايا هاد اللوين كيفاش تناسق الالوان كيفاش جاو. صراحة هاد اللوينات جاو رائعين ما شاء الله، جاو كيحمقوا في هاد القفيطين هذا. شوفوا معايا البنات هنايا صوره كتقربكم اكثر من الموديل، ونمروا لهاد الموديل الاخر. شوفوا معايا البنات كيفاش مخدوم، حتى هو جا انيق ورائع في نفس الوقت. شوفوا معايا البنات الخدمة ديالو بالسفيفه والعقيدات، شوفوا معايا كيفاش جا ما شاء الله، ومنبت هكا بالموزون. شوفوا معايا كيفاش جا البنات، جا رائع ما شاء الله كيحمق. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات، شوفوا معايا ما شاء الله قفيطين رائع حتى هو بالسفيفه. شوفوا معايا البنات والعقيدات بلديين هابطين حتى لتحت، وحتى هو البنات منبت. شوفوا معايا البنات هنايا موديل اخر باللون الاسود لعاشقات اللون الاسود. شوفوا معايا البنات مزيج الالوان وتناسق الالوان البنات جا رائع بالذهبي والاسود، جا كيحمق ما شاء الله في اللبسه ديالو، وحتى هو مخدوم بالعقيدات كما قلت لكم. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات، شوفوا معايا، شوفوا الاناقة والجمال، مخدوم اللون في اللون البنات جا رائع هذا اللوين هذا. شوفوا معايا حتى الطريزات اللي فيه جاو رائعين، ومخدوم بالسفيفه والعقيدات. شوفوا معايا البنات كيفاش جا كيحمق ما شاء الله. ونمروا لهذا الموديل، شوفوا معايا البنات حتى هو رائع ما شاء الله كيحمق. شوفوا معايا تناسق الالوان فيه كيفاش دايرين، وشوفوا معايا les détails ديال الخدمة ديالو جات كيحمق ما شاء الله. صراحة القفطان المغربي شي حاجة رائعة ولا يعلى عليه. شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات جا رائع باللون الاحمر واللون ال gris. شوفوا معايا كيفاش جا كيحمق حتى هو البنات، داخل فيه التنبات ديال العقيق وجا رائع ما شاء الله. شي حاجة يعني هماويه اللي كيحمقوا على القفطان. شوفوا معايا البنات هذا راه جد رائع للمناسبات. شوفوا معايا البنات كيفاش كيبان لكم داك التنبات فيه ودوك les détails ديال الخدمة ديالو كيحمق ما شاء الله. شوفوا معايا هنايا كيفاش مخدوم، كيفاش جات ديك السفيفه هابطة على طول القفطان. شوفوا معايا البنات كيفاش جا رائع ما شاء الله. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات، شوفوا معايا كيفاش جا ما شاء الله كيحمق. وشوفوا معايا التناسق الالوان اللي فيه حتى هو يعني جا رائع جدا ما شاء الله، مخدوم بالسفيفه والعقيدات بلديين حتى لتحت. وشوفوا معايا هذا الموديل الاخر حتى هو البنات كيفاش كيجي رائع ما شاء الله. حتى هو البنات شوفوا معايا كيفاش جا مخدوم بالسفيفه والعقيدات حتى لتحت، ومخدوم بالزواق ديال المعلم. صراحة جا جد جد رائع ما شاء الله. شوفوا معايا هنايا نقربكم اكثر من الموديل، يعني البنات شوفوا معايا les détails ديال الخدمة ديالو، شوفوا الكميمات كيفاش مخدومين. فالبنات انا كنجيب لكم هاد الفيديوهات هادو باش تاخذوا فكرة، تعرفوا الجديد في القفيطنات او لا كذلك في الجليلبات، باش حتى الا بغيتو تفصلوا هكا ولا تكريو ولا المهم تعرفوا شنو هما الجديد وتعرفوا اشنو اللي دارج لهاد السنة، سواء في اللوينات ولا في الخياطة. وكما كتشوفوا معايا في هذا الموديل الاخر حتى هو، شوفوا معايا كيفاش كيجي بالسبق ديال المعلم والعقيدات والسفيفه. شوفوا معايا البنات الخياطة ديالو كيفاش دايرة، شوفوا les détails ديال الخدمة ديال الكميمات حتى هما كيفاش جاو، يعني شي حاجة راقية وهماويه. شوفوا معايا البنات والحزيم ديالو مخدوم هكا simple، عطاه واحد اللمسة عصرية رائعة. وهنا كذلك البنات حتى هو تقريبا نفس الخدمة، كاين اختلاف فقط في الالوان، اما راه نفس الثوب حتى هو مخدوم بالزواق المعلم. شوفوا معايا كيفاش جا بالعقيدات وبالسفيفه. وكذلك زواقه المعلم كاين حتى في الكميمات. شوفوا معايا البنات كيفاش جا موديل رائع وكيحمق ما شاء الله، وتناسق الالوان يعني كيجي واحد الانسجام جد جد رائع في القفيطين. اذا شوفوا معايا البنات صراحة كيحمق هذا القفيطين حتى هو. ونمروا لهذا الموديل. شوفوا معايا البنات الاناقة والجمال والفخامه. شوفوا معايا هذا القفيطين كيفاش كيجي البنات حتى هو بزواق ديال المعلم ما شاء الله ومنبت. شوفوا معايا البنات كيفاش الزواق ديال المعلم ومنبت، شوفوا كيجي كيحمق ما شاء الله منبت بالعقيق. وكذلك في الكميمات حتى هما فيهم نفس الخديمه، حتى هما نفس الخديمه اللي كاينه في الصدر، وكذلك في الكتيفات. شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي كيحمق ما شاء الله، تناسق ديال الالوان اللي فيه يعني شي حاجة جات رائعة وهماوي ما شاء الله. شوفوا معايا البنات les détails ديال الخديمه ديالو كيفاش كيجي في اللبسه. ونمروا لهذا الموديل حتى هو البنات قفيطين مخدوم هكا بالطرز ومنبت. شوفوا معايا البنات كيفاش جات التنبات ديالو بالعقيق بالزمرد، صراحة جا كيحمق رائع ما شاء الله، ومخدوم بالسفيفه والعقيدات على طول القفيطين. شوفوا كيفاش كيجي كيحمق ما شاء الله. شوفوا معايا les détails اللي كاينين في الحزام وفي الكميمات، كيجي رائع حتى هو كيحمق ما شاء الله في اللبسه ديالو. ونمر لهذا الموديل حتى هو البنات مخدوم بالزواق ديال المعلم. شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي ومنبت كيحمق ما شاء الله. شوفوا معايا البنات هاد اللوينات كيفاش تواتاو ما شاء الله، يعني واحد التنسيق جا رائع. شوفوا معايا البنات les détails ديال الخديمه ديالو كيفاش كيجي، الكميمات كيفاش كيجيو بالسفيفه حتى هما.